العربجة الحلقة 29 تسريبات. يلا. حسن وعبدو بينقذوا حياة حسنية باللحظة الأخيرة. هاي تفاصيل الحلقة، يلا حطوا like ويلا تعالوا. عبدو بيتهجم على بيت بدور وبيسألها وين بنتي حسنية. لما بدور بتقول ما بتعرف، عبدو بيهددها يا رح تعترف أو رح يقتلها. بدور بتعترف وبتخاف وتشخ تحتها، ف بدور تاخد عبدو وحسن على بيت لطيفة وبتعطيهم المفتاح وبتقلن حسنية جوا. ف بفوت حسن دغري وبيركض بفك الرباطات تبع حسنية وبيمسك بالخنجر، وبتكون حسنية مربوطة وبيفكها حسن. حسنية بتبكي وبتحضن حسن وبتركض لعند أبوها وبتحضنه. عبدو بيقول لحسن انت حميت عرضي وبنتي، فينك تطلب مني شو ما بدك، وهذا دين كبير ما رح انسالك اياه. حسن بيقوله انا ما حميت بنتك، انا حميت مرتي. عبدو بيتفاجأ كتير وبينصدم. فهي احداث الحلقة لهون وبس، يلا bye.